السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما تشوفوا احنا حلينا هنايا موتير تاع بولو. كما تشوفوا هاكا تشوفوا البلوك كيفاه نظيف خلاص جديد. بلاصة الزيت نظيفة، جهة الماء كما تشوفوا هاي نظيفة مليحة، جهة جوان كيراس مليحة، مصوت على جوان كيراس لا والو. واش هو موتير حليناه؟ الموتير هذا موش ماشي حتى 80,000، ملحقش حتى 80,000 ماشي هذا. واش تحل الموتير هذا؟ لاشان لي ديكاليت. كيفاه ديكاليت لاشان؟ درك نعطيكم. شوفوا كيفاه صرالها هنايا لاشين الصغيرة، لي دون تاعها طاروا، واللاشين هذي راهي مش، وهنا لاشين مش مولاها مشى بها بزاف ولا لا كاليتي تاع لاشين مش مليحة. وزاد السيارة هذي تاع لوكاسيون فواتير، تاع كراء السيارات من يد ليد، واحد يعصر واحد كل واحد كيفاه يمشي. ولاشين بعد الكاليتي نتاعها ناقصة عيانة، كيما تفيريفيش لاشين تاعك واش يصرا. ديكالات لاشين والسيد لي رقدت عندو، هو نورمالمون واحد كي يكون يمشي في طريق والسيارة تطفى وحدها ترقد وحدها، اول حاجة يديرها في بالو لاشين، ما يزيدش يضرب حتى يفيريفي لاشين تاعو. كيما هذا اول ما رقدت له في الطريق، كان يمشي 80 ولا 90 ولا 100 ولا معباليش، رقدت طفالو الموتور، قارا بقى يضرب. المهم كي يضرب تعوجو لي سوباب جهة ليشابمون. موتور كيما هذا خسارة تفتحها. كيما لاشين اونتروتيان برانسيب تفيريفا، حنايا غفلنا عليها شوية، حنا درنا في بالنا مازال تزيد تجيب. وش هو المشكل في لاكاليتي؟ لاكاليتي تاع لاشين هذه عيانة، خاطر مازال ما لحقتش وقتها، ما لحقتش حتى ما مشاتش حتى 80,000 لاشين هذه. نورمالمون مالا الواحد يدير حسابو كي يروح شان السيارة نتاعو، يدير شان مليحة، يدير حاجة في لوريجين كيما في الفابي ولا في الكونتينونتال، حاجة تكون باينة. نعطيلكم هنايا لاكيلاس برك. شوفوا لاكيلاس تاعها كيفاه نظيفة، ربي يبارك. بسم الله. نعطيلكم تشوفوا هما لي سوباب لي تعوجو، هاي ماكتي تاع لي شابمون هذا تعوجو كل لاليني هذه كاملة. هنا وهذو منعو تاع لادميسيون منعو. وانت كي تقطع لك لاشين وتحب تفتح، اول حاجه تفيريفي هنايا لي بولي هادو تفيريفيهم. اذا لقيتهم مزيرين او عندك احتمال نتاع 80% انه لي سوباب تاعك منعو. اما اذا لقيت وحده فيهم فيها الجو، تلقاها خفيفه هناك كيما هذه بار اكزومبل، تلقاها تلقى فيها الجو، اعرف بلي هم لي سوباب صاي. اما اذا لقيتها تلقاها مزيره، يعني مزيره، تلقاها مزيره، ما تلقاهاش تلعب كيما هيك. اذا لقيتها مزيره، لقيتهم في زوز مزيرين، افهم باللي عندك احتمال نتاع 85% انه لي سوباب تاعك منعو. كيما انا كي فتحت، كي نحيت لاشين الصغيره هذه، لقيت هذه اللي تلعب، وليت فهمت باللي لي سوباب هذو هما اللي تعوجوا. وهذه لقيتها مليحه، لقيتها مزيره، مازالت مزيره، تلقى جو خفيفك تلعبك. المهم حنا واش لازمنا لي سوباب جوان كيراس، ونشريو لاشين ونعاودو نركبو موتور. راكو تشوفو جديد نظيف خلاص، نظيف خلاص. لاكيلاس راكو تشوفو نظيفة خلاص. موتور جديد ما لحقش تمشي حتى 100,000 او تفتح في جرة لاشين. واحد ما لا يدير حسابو يركب حاجة مليحة ويدير لونتروتيان. خويا لاشين ما تفوتش بها 80,000،
كشتا مازالت مليحة، تروح للميكانيسيان بعد يقولك هاي لاجين تاعك مليحة، يقولو لا خويا بدل لي نورمال. 80 ألف بدلها ويشري تاع الدار تنجم تمشي بيها حتى ل120. اما اللي تعاودها هذيك حدها 80 ألف، واذا لوحت حاجة مليحة، لوح حاجة مليحة في الكونتينونتال ولا لوح الفابيت، حاجة تكون في الأوريجينال، ما تلوحش ماركة ما تعرفهاش، ما تلوحهاش ماركة ما تعرف كيما هذه تشوفوا ماركة ما عرفناهاش، ما نعرفوش هي مركبة من قبل، ما عرفوش هي هاي ما لحقتش حتى 80 ألف. مشي هاي دارت لي دون تاعها طارو كلها، هم لي دون تاعها، هم لي دون تاعها كاين حين الكاش هذاك ولقيناهم، هم لي دون تاعها لقيناهم لاصقين تحت، خلاص هبطوا لتحت في الكاش. وكذا كنا نجيبو لي سوباب، نشريو لي سوباب، نشريو جوان كيراس، نشريو لا كوروا ديستريبيسيون ونركبو العمل على ربي. كما هكا هذه الدوزيام، ها عطانا نرخو شوية. بسم الله. السوباب نتاعنا كيف درت، حطيت شوف لهنا باش نفيديوها لهنا فوق الكرتون اللي يفوتي. هنايا نحينا لي سوباب اللي معوجين كل، حنايا تعوجولنا 4 لا تعوجولنا 8، نبدلو 8 برك. اذا تعوجو زوز نبدلو زوز، ما نبدلوش كلش. نجيبو السوباب نظيفة كيما هكا جديدة، نزيتوها شوية بزيت نظيفة ونبلاصيو بلا وحدة. بسم الله. حط حنا تعوجولنا في 8 هادو تاع لي شابمون، نعاودو 8 تاع لي شابمون ولا تاع لادميسيون منعو وما نروديو وما والو. السيارة من قبل كانت مليحة، ما تنقص الزيت، ما موتور جديد ومش ماشي بزاف. حنا ما نروديو بارسكو كي ترودي لازم تعاود تبدل حتى لي باراويل. كون ترودي وما تبدلش لي باراويل تعاود تنقص لك الزيت، تفوتلك الزيت على لي باراويل. حنا ما نروديو ما والو، نحطو لي سوباب تاعنا ديريكت. او كي تشري جون تاع تشريه بالكبار والصغار، ما يبيعلكش غير 8 تاع الاخر، يبيعلك 16 ديريكت. شو انت ما 8 تركبهمش، شابمون 8 ادميسيون. تركبهمش في 16، انت ركب غير ركب لي تعوجول، كي اذا تعوجتك فرد حبه ركب فرد حبه. حنا تعوجولنا 8، حنا نركبو في 8. الروداج اللي شاف الموتور تاعو ماشي بزاف وكان شويه من قبل ينقص الزيت، اذا فات حل من المستحسن انه يعاود يسيقمي خير، يكمل يسيقمي خطره واحده مادام حل الموتور.
ويبدل لي براويل، يبدل كلشي. بس كي يكون موتور جديد موش ماشي وما ينقصش الزيت الحوايج هذوك كل ما كان له خلي كلش تاعو في الاوريجينال خير. دركا هاهم لي سوبور تاعنا نعاودو نرجعو لهم لي روسول تاعهم و لي شابو تاعهم بالواحد كيما هكا. كي تشوفهم بورطاو في زوز مع بعضهم نرخفو عليهم بالله سي بون. ندو الطروجين نحطو الشابون تاعنا. هذا الماضي هذا ويتحط في السونتر تاع السونتر السوبر. تاع السوبابا، خاطر السونتر تاع السوبابا ديما تلقاو فيها فتحة صغيرة هنا يتفيكسا فيها هكا باش ما يلعبش، باش ما يهرب لكمش. هذا جوان كيراس نتاعها دوريجين فيه لاكول الزرقا هذه كيما اللي كان فيها بعد ها. هذا من الدار بعد من الدار تجي لاكول زرقا كيما هكا. هذا مارك تاعو واش هي. التركاب تاعو فيه فرد رابير ما يركب له، تقدر تركبو ما تقدرش من بعد نتا تقلبو حتى لو كان تحب تقلبو ما يتقلبش. عنده فرد بوزيسيون ركب فيها هذه هي بوزيسيون تاعو. عنده هادو لي قيد زوز، هادو قيد هنا قيد هنا. لهنا ونيطواينا شوية البلوك كيما تشوفو نيطوايناه. شوية البابي فير هذيك 1200 البابي فير 1200 حكيناه شوية حينالو الزايد هذاك غير بو خفيف برك. هو لاكيلاس ميم لاكيلاس نيطوايناه شوية. هذه لاكيلاس حتى هي تنيطوايات منا ومنا. نيطوايناها شوية حتى لاكيلاس حنا راه غير الزايد برك نركبوها. برك رانا نهضر لكم برك على الكوبل دو سيراج نتاع لاكيلاس. هما عندنا لي بولون نتاعها حنا كي نلحقوهم حنا باش نعرفو الكوبل دو سيراج تاعها. حنا الكوبل دو سيراج تاع لي بولون هادو تلقاه في الكاتالوج تاع الطوموبيل ولا تلقاه في كاش لوجيسيال في لي لوجيسيال هذوك تاع دياغنوستيك، ولا وين تلقاه في جوان كيراس بعد كي تشري جديد. جوان كيراس كي تشري جديد تلقى فيها ورقة كيما هذه. الورقة هذه تنعت كلشي هنا كيما تشوفو هنايا. هنا يرسم لك لاكيلاس تاعنا ينعت كيفاه تسيري 1 2 3 4 5 6 من بعد 7 من بعد 8 من بعد 9 من بعد 10 هكا تبدا تسيري نتا. والسيراج هذا كيفاش فيه دي ستاج. هنايا واش يعطيك
ستاج 1 2 3 4 يعطيك 4 ستاج. ستاج 1 2 3 4. ستاج 1 يقول 15 نيوتن متر، وستاج 2 واش معناها 15 نيوتن متر؟ صافي تبدا بالواحد، الان هذا ديرو 15 نيوتن متر، ومن بعد الدو ديرو 15 نيوتن متر، ومن بعد التروا ديرو 15، ومن بعد الكات، ومن بعد السانك، وتمشي مع هذا ستاج 1. ومن بعد ستاج 2، ستاج 2 يقولك ديرو 30 نيوتن متر، تعاود ستاج 2 تبدا بالان، ومن بعد بالدو، ومن بعد بالتروا، ومن بعد بالكات، ومن بعد بالسانك، ومن بعد بالسيس، ومن بعد بالسات، وتروح معاها ستاج 3 يقولك ديرو 90، ديرو 90 درجة. 90 درجة كاين واحد الساعة، هادو الاولين حنا نخدموهم بواش نخدموهم بالاخرى، نخدموهم بلاكلي دي نانوميتريك. ها هي كتي لاكلي دي نانوميتريك. حنا كيفاش نريكلوها؟ هادي ما فيهاش الكنز، حنا ما الكنز تلقاها في الصغيرة، حنا نقدرو نستغناو على الكنز الاولى هذيك 15 نيوتن متر هذيك نقدرو نستغناو عليها، نديروها برك باليد. عندك الدوزيام اللي هي 30 هذه فيها 30 نجمو نديروها 30 باسكو تبدا من 28 هنا، تبدا من 28. هاي 28 هي فيها الكوتي هذا فيه نيوتن متر، وفيها الكوتي كي تقلبها من هيه تلقى قراءة واحدة أخرى بالكيلوغرام. هاي حنا نخدمو بالنيوتن هذا بالنيوتن متر، نخدمو ندورو منه ونخدمو من حنا كيفاه نعرفو كيفاه نريقلوها هذه. حنا اول حاجه واش نديرو نرخفو هذه اللي هنا هي تكون مزيره هكا نرخفوها، من بعد ندورو هذا كامل برا، هذا كامل ندوروه منا. هاي عندنا هنايا كلين تاعنا كيما تشوفو، هاو الاولاني خلاص هو 28. حنا كيفاه نلحقوها؟ حنا نحتاجو 30، حنا باش نلحقوها ل 28 نلحقوها الساعه 28 ندورو هكا تاني يلحق الزيرو. هاكو تشوفو في الزيرو، ها الزيرو هذا، ها الزيرو هذا اللي هنا يلحق ل 28، يلحق مع الخط هذاك العمود اللي طالع، يلحق هنا هكا صافي راهي 28 هكا 28. باش نرجعوها 30 نزيدو لها زوج شلطات برك. 28 على 30 شحال؟ 30 28 على 30 شحال؟ زوز 28 29 30. حنا واش نديرو؟ هاو الزيرو مع الزيرو هنا، هاك تشوفو فيها هي مع الزيرو، نزيدو لها زوج شلطات تلحق 30. نزيدو لها الشلطة الأولى، الأولى الثانية هكا 30 28 29 30. من بعد نزيرو هذا نتاعنا مليح، سي بون نروحو نزيرو كي تلحق. ممكن نعطيلكم في السيراج كي نزيرو نعطيلكم في السيراج كيفاه. قلنا هنايا ستاج 3 هذا 90 درجة. نوليو هنايا واش نديرو؟ نستغناو على لاكلي دي نانوميتريك هذيك، نستغناو عليها، نجيبو نورمال لاكلي عادي نزيرو 90 درجة. حنا مادام معندناش الساعة، اذا اللي عندو الساعة هذيك هي واحد الساعة، دوك نديرلكم لافوطو نتاعها في الفيديو. هذيك كي تزير كي تلحق ل90 تحبس، تاك تزير هكا هي الدور تلحق ل90 تحبس. و90 هي باينة يعني بالعين، اللي ما عندوش يقدر يدير بالعين برك. 90 درجة هي باينة، ماشي ابيبري 90 درجة يقدر يستغنى، يقدر الواحد يستعين بالنيكار، النيكار عادي ويخدم به. و كاتريام ستاج نفس الشي، تزيد تفوت عليهم بالواحد ديرلهم 90 درجة 90 درجة وصاي. هذا هو السيراج تاعنا، الكوبل دو سيراج تاعها. الجماعة اللي يجون كيراس الكل اللي تشريهم راك تلقى معاهم الورقة هذه. نخدمو الورقة هذا نزيرو هكا. كي نسمع التكة هذه نحبسو. هذه 30، هذه 30 نيوتن متر. هكا دركا نخدمو 90 ستاج دوزيام، نديرو 90 درجة مئوية. هنايا نديرو ابيبري نحطو هكا 90 هكا واقف 90 درجة صافي. كي ندوروه نلحقو 90 نحكمو الخط هذا، هاو الخط هذا جا هيك ندوروه الخط هذا يدور لنا 90 درجة هكا نحبسو. بسم الله.
هاي مايلة شوية، كي دورناها مالت شوي صافي 90 درجة نتاعنا تجي هنا. بسم الله هيكا، نزيدولها شوي، هذه واحدة. هذه 90 الأولى، مازالت لنا 90 الثانية، نزيدو ندورو عليهم 90 الثانية وصاي. بركا هاو نبداو نركبو لي كولبيتور، راهم فيهم هنايا بلاصة الأخرى، بلاصة البوسوارة هنا تركب كليبس، وهنا هادو يتحطو حطان تاع لي سوبابمن هكا. هنا نحيناهم بالترتيب ونرجعوهم في بلايصهم من بعد بالترتيب هكدا. هنا تسمع كليبس هنا. نفرغلهم شوية زيت. بركا بعد ما ركبنا لي كولبيتور تاعنا، عندنا البلايص هادو تاع الجوانات، كيما هنا لي طراس هادو تاع الجوانات، حتى هما لازم نديرو لهم جوان قبل ما نقفلو. نديرو الاخرى نتاعنا السيليكون تاعنا هاذيك نديروها في سيران كيما هذه. نتبعو بلايص هادو نتاع اللي كانوا فيهم جوان قبل بعدا، كما تشوفوا الطراس هذه الكحله هذه نتاع لي جوان نديرو حاجه قليله قبل ما نقفلو الفوق الكاش الفوقاني، ندورو عليها كامل. هذا قبل ما نقفلو حاجه قليله برك.
البروشان هناك تعيشون. دوك صغيرة بل كبيرة. I made in Germany. هنا قفلنا صاي الموتور ورجعنا لزاكسيسوار الكل، برونشينا لا باتري، رجعنا البابيون في بلاصتو، زانجيكتور، لي بوبين، ركبنا الكونجيكتور هذا ليشابمون، بقالنا غير الكاش هذاك الومنيوم، بقالنا نلوحو الماء. ماشين ريقلنا الزيت لوحنا الزيت جديدة، الزيت اني سييت هذه درت هذه لوطوس، هذه لا مارك لوطوس 5W40، نسيوها طرش اول خطرة نديرها ان شاء الله ما نسينا والو. نكلوحو ان شاء الله الماء ونسيو نوضو السيارة على ربي ان شاء الله. كما تشوفوا حنا ولحنا لها الماء، فاك نوضو موتور نشوف. كما تشوفوا هنايا هو الموتور هاو يدور عادي، الدخان هذا اللي يخرج هذا اللي تشوفوا فيه هذا نتاع الفليتوكس والاخر قاعد يتبخر برك. ان شاء الله نجح. هناك كما شفتوا حنا لي سوبات مارو بيناهم ما والو.